السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا، اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب، لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده بصوا حاجه حلوه قوي لقيتها، يعني على قد ما فرحتني قوي لكن زعلت في حاجه تانية. يعني لقيت مفاجاه والله العظيم هنا في العلافات دول. يعني بصوا وش خير، يعني بصراحه بقالي كتير جدا ما ببصش في العلافات هنا، وما اعرفش ما بصيتش فيهم خالص. عامه العلافات اللي هنا دي ما بصيتش فيها خالص، لكن التانية اللي كنا لقينا فيها المفاجاه وكان فيها حاجه حلوه. يعني كان فيها جوز حمام راقد برده كده، شفته من فتره، بس زعلت قوي عليه لان لقيت حاجه تانية خالص مختلفه. وكمان العلافات اللي هنا دي والله لقيت فيها مفاجاه حلوه جدا، قلت افرحكم معايا. لسه حالا شايفينها دلوقتي، فقلت هات يا ابني التليفون لما نصور الفيديو ونفرح الناس معانا كده، بما اني طبعا بنحب المفاجآت دي يعني. لكن قبل ما ندخل على محتوى الفيديو، اضغطوا لي لايكات كتير وشجعوني انزل لكم كل جديد. عايزه اقول لكم بقى الاول على حاجه كده. اختي لينا متابعه لينا على القناه قصدتني كده في حاجه، هي بعت لي رساله بقالها فتره لسه شايفاها النهارده اقسم بالله، فقلت لازم انزلها في فيديو النهارده. وهي هتشوف الكومنتات كلها وتقول ان انا لسه شايفه الرساله بتاعتها النهارده. اول حاجه كده هي الست بتقول لي انا ما بفهمش في حاجه غير في تربيه الفراخ. بعمل مشروع فراخ في البيت عندي. كانت بتربي في شقتها في بطاريات، هي ساكنه واخده عماره، واخده شقه في عماره سكن يعني. وبتقول ان هي كانت بتربي فراخ عندها في المكان، فالشقه ضيقت وما بقتش مكفيه. هي نفسها تعمل مشروع الفراخ البياضه، ان هي تجيب فراخ تربيها للبيض وكده، بس باب العماره بيفضل مفتوح طول الوقت، وعندها السطح كله فاضي فوق، فهي عايزه تعمل مشروع فوق، بس باب العماره بيفضل دايما مفتوح، مش مغلق يعني، ما بتقفلش. وكمان جيرانها بيغيروا او بيقولوا اشمعنى هي تربي واحنا لا، هي في الدور الاخير والسقف فوق منها على طول، فهي في الدور الاخير وعايزه تجيب على السطح، وخايفه وقلقانه ان المكان او ان الباب بتاع العماره بيفضل مفتوح طول الوقت. وكمان جيرانها يعني في حته ان هي طب ليه هي تاخدوا السقف، طب احنا ما ناخدش ليه، احنا ما نربيش معاها ليه هي تربي واحنا لا، والكلام ده كله اكيد كلكم عارفينه يعني. فهي محتاره دلوقتي، بتقول مش عارفه، خايفه اجيب فوق يفضلوا يتكلموا، ولو سمحت ان حد يربي غيري فوق هيبوظ لي السقف، لانهم ما بينظفوش، ما بيطلعوش ينظفوا يعني، فهيبوظ السطح او السقف بتاع شقتي. هي محتاره مش عارفه اذا كانت تجيب. كمان بتقول لو بعت الشقه مش هتجيب لي تمن بيت يعني ان هي تربي فيه. فهي مش عارفه تعمل ايه. بتقول لي بيبقى في غيره جامده لما بحط حاجه على السطح وكل واحد بيتكلم بكلمه، مع ان هي الدور الاخير يعني. وكمان بتقول ما بعرفش اشتغل اي حاجه غير تربيه الطيور، يعني ربنا يا رب يرزقها ويوسع عليها. فهي محتاجه ان انتوا تقترحوا عليها اقتراحات يعني، لانها تقريبا كده مش عارفه تاخد قرار، او محتاجه قراركم معاها. فاكتبوا لها في الكومنتات يا جماعه هي تعمل ايه. هي الشقه تقريبا تمليك، عشان بتقول لو انا بعت الشقه مش هتكمل لي تمن ان هي تشتري بيت كده. فاقولوا انا افتكرتها سكن عادي، كنت انا ما قلت لهاش رايي لحد دلوقتي، قلت لها حاضر لما افضى هقول لك رايي. لكن انا بقول لو هي مثلا تقدر تأجر مكان او بيت ارضي تربي فيه، ولو حابه تقعد مع الطيور فيه تقعد مع الطيور فيه، حابه ان هي تخلي له الطيور بس يبقى افضل لها بكتير. يا اما بقى تتفق مع الجيران وتاخد السطح وتعمل له باب، تعمل له قفل يعني، يبقى افضل بكتير، اللي هو تعمل له باب وتقفل عليه بقفل او حاجه، ويبقى المفتاح خاص بيها هي بس، ما فيش حد ليه علاقه، يبقى افضل بكتير قوي كده، يبقى افضل يعني. ده رايي. يا اما كده، يا اما لو هما مش متفقين معاها فالافضل ان هي تأجر لها مكان يبقى خاص بيها، احسن مكان يكون تأجر اي مكان يكون برضو ايجاره على قد الايد كده، عشان تقدر ان هي قولوا رايكم بقى كده وكلمونا يا جماعه. قولوا رايكم في الكومنتات، يعني اللي عنده اي اقتراح ليها يساعدها يبقى جزاكم الله خيرا. هي محتاجه بس مساعده في الراي، حد يقول لها او يقترح عليها اي حاجه يعني. فده كان اقتراحي ليها، وربنا يا رب يعدلها ويوسعها على الجميع يا رب. تعالوا بقى كده، عايزه اقول لكم اوريكم. بصوا هنا في مفاجاتين، 2 مفاجاه يعني في العلافه دي، والله العظيم ضحكوني جدا، مع اني كنت متضايقه اصلا. واللي خلاني ابص في العلافات هقول لكم دلوقتي. انا كان عندي هنا، بصوا انا قصيره جدا فما بطولش بصراحه. بصوا الحمامه راقده على ايه، الفراخ ربنا يجازيهم بقى، ربنا يجازيهم يعني.
بصوا الحمامه دي لما لقيت انا بيض الفراخ هنا كتير، لقيت كميه بيض فراخ كبيره هنا، فكان في قشقشه كده، فحتى ناس قالوا لي تلاقي الفراخ كانت مقشقشه عشان ترقد وتنام. بصوا بقى شفتوا انا كنت اول امبارح اصلا شايفه، وكان بيض الحمام موجود وكان مقرب يخرج خلاص، يعني كان مقرب يطلع. تعالوا بقى النهارده كده قلت ابص اطمن عليهم كده، عايزين يغيروا في حاجه اشيلها ولا حاجه. لا بصوا دي الحمامه اللي راقده هنا، يعني والله زعلت قوي لان الجوز ده حلو قوي مهجن وحلو، فبيبقى انتاجه حلو قوي. بصوا كان هنا بطين الحمام، راحوا فين بطين الحمام؟ ما لقيتهمش. انا لقيت دول الحمام راقد عليه. بصوا الحمام راقد على البيض بتاع الفراخ ده. انا مش شايفه حاجه، انا بشوف من التليفون على فكره، لان انا مش شايفه والله، ما بشوف حاجه من هنا حتى طالعه وبرده مش شايفه. البتاع سخن جدا، البيض سخن جدا اهو. تعالوا كده بصوا مقشقش، يعني الحمام عامل قش اهو زي ما انتم شايفين كده اهو، عامل قش وكان بايض يعني هنا. والله كان الجوز خلاص قرب يخرج، يعني كان لسه بقاله قولي 3 4 ايام كده ويقوم ايه مخرج مطلع خلاص. انا ببص هنا لان ما ببصش في العلافات دي خالص، ده انا بالصدفه قلت اطلع ابص هنا، طلعت ابص لقيت ال3 بيضات دول وما لقيتش بيض الحمام موجود، فالحمد لله خير. تعالوا بقى نشوف المفاجاه الثانيه كده مع بعض. يعني زي ما بقول كده والله ربنا ما بيحب يزعلني، لان انا زعلت بجد. ليه؟ لان خلاص كان قرب يخرج خلاص، فحرام يعني. تعالوا بقى نشوف المفاجآت اللي هنا كده. بسم الله. بصوا انا بجر معايا الجردل ده عشان اطلع عليه، لان انا مش ما بطولش، يعني لازم اطلع على حاجه عشان اعرف اشوف جوه العلافه ايه. بسم الله. بصوا دي اول حاجه، ما شاء الله الله اكبر. بصوا حتى مقشقشين وطالعين وبقالهم كتير، والريش ما شاء الله كاسي اهو، بس مش عارفه اجيبهم ازاي. لازم افك كل العلافات دي او احاول ادخل ايدي كده، بس المكان ضيق قوي. بسم الله. بصوا المكان ضيق جدا، مش عايزه بس اعذبهم وانا بخرجهم عشان حرام. انا مش عارفه الحمامه اصلا بتدخل منين تاكلهم، مش عارفه هي بتزرق بقى من هنا او من هنا. دي لسه في مفاجاه تانية على فكره، يعني دي اول مفاجاه شفتها. بسم الله. اهو بصوا طلعنا الضعيفه شويه، انما الكبيره مش هنعرف نخرجها. بصوا ما شاء الله جوز حمام كده زي الورد. فين التانية؟ اهي التانية اهي، وابيض وحلو قوي. بصوا يعني صباحكم ابيض كده، لونه كله ابيض ما فيهوش ولا نقطه سمره، هو بس متعص حاجات خفيفه كده من العلافه، لان المكان طبعا تعتبر العلافه يعني ضيقه. بصوا هندخله تاني عشان هو لسه ما اتفطمش، هو لسه عايز له كمان شويه كده ونفطمه بقى، اصل هو ممكن يطير كده وانا ما اشوفوش على فكره. تعالوا بقى نشوف العلافه التانيه. بسم الله. بصوا عايزين يتفكوا عشان الواحد يعرف يتعامل يعني. بصوا هنا بقى، هنا في بيضه جوه اهي، مش عارفه هعرف امد ايدي واجيبها ولا لا. بيضه غريبه قوي معرفش ايه بقى. بصوا بيضه وجوه، بصوا البيضه سليمه او مخرومه خرم صغير وفوقها قشر اهي. معرفش بقى ده ايه او سببه ايه او جاي ازاي، والله العظيم ما اعرف. انا لقيت المنظر ده كده بالظبط، مش عارفه. بصوا قشر قشر اهو، مش عارفه اهو. بصوا قشر، يعني بيضه لابسه في قشر، او بيضه مكسوره والقشر داخل فيها، مش عارفه ايه يعني، مش عارفه ايه ده. بصوا اهي. تعالوا بقى شوفوا المفاجاه الثالثه او الثانيه. بصوا ما شاء الله اللهم بارك اهو، شايفين؟ مش عارفه ادخل ايدي والله. بصوا دول مش عارفه اطولهم، يعني مش عارفه اجيبهم بصراحه، مع اني عايزه اغير لهم واحط لهم شويه قش، عايزه اجيب لهم شويه قش، بس مش عارفه اخرجهم ازاي او اطولهم ازاي. فانا هستنى حد يجي يفك لي العلافه دي ونشوفهم. هنا بقى مش عارفه فينا حاجه ولا ايه، قولوا لي انتوا. انا مش شايفه حاجه والله العظيم، مش شايفه حاجه هنا خالص. نشوف هنا، انا شايفه قش هنا كمان اهو، شايفين؟ مش عارفه الحمام مستولى على المكان هنا ولا ايه، متخيلين؟ اهو بصوا في قش هنا اهو. يا ده انا اتبهدلت. بصوا في قش هنا اهو، مش عارفه بقى في بيض، مش شايفه حاجه، انا مش شايفه حاجه خالص. المكان عايز حد يفتح، وحد يفتح العلافات دي يسلكها من بعضها كده ونغير الحمام اللي جوه ده. بصوا اهو ما شاء الله، ومقشقش وعامل، وده كله وانا معرفش والله، مش شايفاه يعني، انا مش شايفه حاجه اهو. ده تاني حاجه اهي، ما شاء الله اللهم بارك.
جوزين حمام، يعني يمكن ربنا عوض عليا بالجزء ده. بصوا بصوا الناحيه الثانيه في العلافه الثانيه الحمامه يا عيني عايزه تطلع ترقد على البيض اللي انا شيلته، اللي هو بيض الفراخ، عشان كانت بيضه في المكان ده والفراخ اكلوا البيض بتاعهم. فالحمامه عماله تدور، دخلت العلافه تدور على البيض ما لقيتوش. بصوا بصي حرام، عشان كانت بيضه هنا وكانت بيضه جوه هنا، فانا الفراخ كلوا البيض بتاعها وباضوا مكانها، وانا شلت البيض اهو حطيته على البتاع ال3 بيضات. فهي داخله يعني تدور ومش عارفه رقدت على ايه، يعني مفيش بيض ورقدت برضو. ودول اهو ما شاء الله. قلت بس افرحكم معايا كده واوريكم المفاجاه الحلوه دي، ونقول برضو المشكله بتاعت الست. والله انا نسيت اسالها حتى اسمها ايه، بس هي هتسمع كل كومنتاتكم، هتشوف كل كومنتاتكم ان شاء الله يعني هيكون لها حل عندكم يعني. بصوا الحمامه لسه. تعالوا كده نشوفها قبل ما نقفل الفيديو. معرفش هي راقده على ايه، يعني مفيش بيض اصلا. بصوا اهي، بصوا يا عيني يا حرام مفيش مفيش حاجه، انا شلت البيض اهو. بصوا البيض اهو. يا رب الفيديو يكون عجبكم النهارده، وتكونوا فرحتوا او اتبسطتوا من شكل الحمام الصغير ده. الحمام اصلا شكله يفرح على طول. لو عجبكم الفيديو اضغطوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه. اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.